يسعد لي مساكن وكل اوقاتكم. اليوم اربعاء، اربعاء يعني شو؟ يعني اليوم بازار. هلا نحن نازلين بدنا نروح نشتري اغراض من البازار. البازار يعني هو عبارة عن مكان ببيعوا فيه خضرة وفواكه وثياب واحذية، انه هيك عبارة عن بسطات، مثل يمكن بتقولوا عليه سوق الجمعة، فنحن بتركيا بيقولوا عليه بازار. اليوم بازار الاربعاء. شوفوا هون جينا نشتري، هون اجيت اشتريت بقدونس واشتريت بصل، وكمان هون عم فرجيكم الشنط. طبعا نحن نزلنا باخر وقت كانوا مخلصين. هون اشترينا للاولاد غزوله، غزله بنات ما بعرف شو بتقولوا لها. وجيت انا كمان اخذ مي لاني كنت عطشانة، وضليت ساعة بحبس ودور وهذا وما لقيت قنينه مي باردة. بالاخر طلعت كانوا حاطينها هلا. واجيت على احلى مكان بالبازار، اني انا اجيت على البيم انا ولولو وجوزي راحوا بدهم يعبوا بنزين لبين ما نفتل انا ولولو. شوفوا لي هون في كتير شغلات بالبيم نازلين جديد، شحاطات الله يعزكم هيك شغلات. وهون لولو عم تختار معي الاغراض. جبت معكرونه ورز، وانا ناقصني عدس مجدره بس بالاخر ما اخذته، لا الحقه 65، فقررت اشتري من محل تاني. هون عم فرجيكم محل الالعاب. شوفوا لي هون يعني قسم الالعاب بالبيم كتير حلوين، يا الله ما احلاهم. وهي هي هي سيارتي المستقبلية ان شاء الله لونها ورد كتير حلوة. وهي طنجرتي المستقبلية لما رح اعمل دايت ويصير كل اكلي هالقد هي الطنجره يعني، عرفتوا. وهون اجينا على المحاسبة لانه قلت لكم اني ما اخذت العدس لانه غالي، باخذه من غير محل. ورجعنا اجينا هون على المحل لانه نحن ما لحقنا البازار، فاشترينا من هون من عندهم جبسه. في ناس بيقولوا لها رقي، في ناس بيقولوا لها جبس، ناس بيقولوا لها بطيخ احمر، ويعني انتم شو بتقولوا لها عندكم؟ دبشيه بقى اكتبوا لي. شوفوا لي العصافير ما احلاهم. وهون لولو كثير عذبتنا يعني، فحبينا نبيعها مع البطيخات، وهي وجوده اكرم خلص لان كثير عذبونا. وهي البسبوسه الحلوة اليوم اجتنا بس يتيمة اما ميته، وبنت الجيران عطتنا اياها، وان شاء الله هي رح تربيها. شوفوا عمرها يمكن 3 ايام عم ترضع، يا حرام قد ايه انحرق قلبي عليها لانها يتيمة. بالبداية نفرتها وما حبتها ضربتها، بعدين ضليت وراها لحتى خليتها ترضعها، وهيك خليتها تندهن بريحه اولادها. قامت اخر الشيء هلا اعتبرتها بنتها وعم ترضعها، مدري ابنها ما بعرف هذا صبي ولا بنت. والمهم هاي الاغراض اللي جبناها: بطيخ وفليفله حمراء وبصل اخضر وباذنجان، وهاي خضرياتنا لليوم. والبيت اهم شي نظيف، ما عندي شي بس مقطوع المي. هاي الاولاد هون بدهم يناموا.